على سلامتكم حبوباتي، شنو احوالكم؟ وينكم؟ اش عاملين في هالبرد؟ تخرجوشي؟ تتفرهدوشي؟ فماشي مناسبات؟ فماشي حويجة تتفرهدوا فيها؟ ولا شادين ركن كيما الناس الكل؟ البرد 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 والتكميشة في الكوات وفي البلاد والقهوة وكو عاملين. هيا اليوم جيتكم بحويجات مزيانين، نعطيكم فكرة على حويجات نستحقوها، نستحقوها العام 12 نستحقوها، اما بالخصوص كي تواتي هكا في رمضان ان شاء الله ربي يجيبوا على خير وان شاء الله نقعدوا حيين والكل. شريت هكا بديت نشري بعض المشتريات، قلت هاتا ما نخليش حبوباتي الغاليات العزيزات في اخر دقيقة نوريهم المشتريات الكل. وين ما نشري حويجه نتقسمها معاكم. واليوم مش نوريكم شنو هما الحويجات اللي شريتهم وتكمنديتهم، فما اللي تكمنديتهم فما اللي شريتهم. نبدا لكم بال hachoir هذه كيما تراو 3 لتر hachoir cuisine، هذه الماركة نتاعها ها كيما تشوفوا، هذه ال hachoir كيما هاي، هذه تتنحى هكا، ومن بعد هذه فيها بلاستيك الكل والموس نتاعها كيما تراو الكل. هذه ال hachoir voilà فيها برشا fonctions كيما تراو شو واش تعمل. هذه ال hachoir خديتها 25 اورو. بعد نتعدى لكم للحويجه هذه الصغرونه مزيانه trop pratique و déjà جربتها، هي هذه عصارة الثوم كيما تراو ياسر مزيانه. ها تشوفوا هذه عصارة نتاع الثوم voilà، هذه خديتها ب un euro. نوريكم الماركة نتاعها ما نعرفش تشوفوها، هذه خديتها ب un euro. بعد نتعداو شريت هذه، عندي مده وانا نلوج عليها ما لقيتهاش، حتى طحت بها بالصدفة، برشا ناس يعرفوها. هذه l'appareil كيما تشوفوا نتاع الجوزه voilà، فيها 12 كعبه، ما حبيتش ناخذ الكبيرة قلت الصغيرة يزي، حتى كي نعمل quantité صغيرة ما تعبنيش. هذه l'appareil الماركة نتاعها ايا كيما تراو هونيه، هذه ماركتها، هذه خديتها ب 15 اورو. بعد خديت الكيسان هذوما، تعرفوني انا من عشاق القهوة، خديت هذوما مزيانين. كي نعمل café crème هكا وتبدا موس وواحد والكل. هذه الماركة نتاعهم Paradis Mug كيف ما تشوفوا، البواطه فيها 6، هذه البواطه نتاعها فيها 6. وبعد خديت ال moule هذايا الصغرون نتاع الكاتو، لقيتو مزيان وال couleur نتاعو سميح، شوفوا محلاه صغرون cute، يتحل البنات، هاني تو نحلو ونشوفو voilà يتحل ويركب، حتى الكاتو كي تهزوها تنجمو تهزوها فيه كاينو بلاتو. وبعد خديت هذه الغنية عن التعريف، هو هذايا البلاتو نتاع البيض، هونيا نحطو البلاتو نتاع البيض هكاك يقعد محفوظ لا للتكسير لا يقعد لحد شيء. هذا من الحويجات اللي شريتهم، حبيت نقسمهم معاكم، كان ربي يطول في عمري وعشت نستعملهم في رمضان. هذوما بعض المشتريات نتاع سيدي رمضان. قولي البنات انتم بديتوشي تخموشي تنقصوشي شوية، تعرفوا لي الدنيا غالية، الدنيا ما تتقربش، على الاقل بديتوشي تخبيوشي شوية، تمر شوية فاكهة. نعرفوا اللي التمر توا رخيص، وكي يقرب رمضان ان شاء الله كان حب ربي السميع العليم نعرفوه يغلى. الفاكهة زاده كيف كيف، فما برشا حوايج نستعملوهم في الدار في سيدي رمضان نعرفوهم يغلاو. بديتوش تشريو بشوية بشوية، ابعثولي وقولولي، نتقاسموا الافكار وقولوا لي شريتو ما شريتوش، وشنو تحب نوريكم وما نوريكمش. كهو. وهوني مش نوريكم هذا ركن القهوة متاعي الجديد اللي عملته، لكم البنات. ركن القهوة من بعيد، voilà هذا ركن القهوة اللي عملته. شوفوا قداش مزيان بنات. هذا من الفوق عملت فيه هكايا يهبط. هذا ركن القهوة متاعي. قولوا لي، بعثوا لي البنات، قولوا لي يعجبكم ولا. فيه كويساتي متاع القهوة، فما هيك في bleu ciel. هذايا 3 فناجل صحنتهم شريتهم، ظهر لي تعرفوهم، للبرشا متتبعات يشوفوا فيديوهاتي يعرفوهم. هذه مبخرة، هذه plante. هوني زاد هذم les mugs، هذم هذايا زاد هذا، وهذايا هكايا الفوق، وال plante هذيا، والززوة هذيا نعرفوها، العربي متاع الطين، الناس كل نعرفوها، هذيا نطيبوا بها القهوة. هذيا ركن القهوة متاعي. قولوا لي البنات يعجبكم ولا، ابعثوا لي كومنتات وما تبخلوش عليا بال like وال partage والاشتراك. ما تنساوش تشتركوا، راني نشوف برشا، عندي برشا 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 ناس تتفرج، mais malheureusement ما همش مشتركين. زعما تخسروا كي تنزلوا على abonner؟ عملوا لي plaisir ونزلوا لي على abonner. انا كي نعمل الحاجة نشارككم، اي حاجة نشريها ولا نجددها نوريها لكم. ما تبخلوش عليا انتم بال like وال partage والاشتراك. ونحبكم برشا برشا ونتوحشكم، وان شاء الله للفيديو الجاي. bye bye.